عبر السفير الفرنسي السابق في الجزائر كسافي درينكر عن بعض تفاصيل أحد أصعب تجاربه المهنية الدبلوماسية، إذ لم تترك السنوات الثلاث التي قضاها في الجزائر ذكريات طيبة، خصوصا في علاقتها بالمغرب. ويحكي الدبلوماسي السابق أن بوتفليقة عبر أكثر من مرة عن رفضه وعدم تحمله كون الفرنسيين ودودين للغاية مع الملك محمد السادس، ما كان يدفعه إلى الجنون. وتولدت هذه الحساسية المفرطة الجزائرية تجاه المغرب بشكل كبير خلال فترة حكم جاك شيراك وفق الدبلوماسي الفرنسي. وفي مقابلة أجراها مع الصحافي جان بيار الكباش، قال السفير السابق: الرئيس بوتفليقة تحدث إلينا لأكثر من نصف ساعة غاضبا جدا من جاك شيراك لزياراته المتكررة إلى المغرب وعلاقاته الوثيقة بالملك. عبر السفير الفرنسي السابق في الجزائر كسافي